عندنا في la troisième unité le premier chapitre les ordures ménagères. La problématique اللي عندنا في هذا chapitre هي comment gérer les ordures ménagères. حنا غنشوفوا في la première partie في هذا le chapitre que les ordures ménagères comportent 60 à 70% de la matière organique. يعني la matière organique هي اللي عندها le plus grand pourcentage في les ordures ménagères. Donc pour bien gérer هاد les ordures ménagères غادي نشوفوا أول حاجة comment gérer la matière organique اللي عندنا في les ordures ménagères. عندنا deux méthodes. الأولى لو كومبوستاج، الثانية لا ميثانيزاسيون. خصنا نعرفوا لا ديفينيسيون ديال كل وحده فيهم، نعرفوا لي كونديسيون اللي كدار فيهم كل وحده، يعني واش ايروبي او بيان انايروبي، ونشوفوا لو بروسيسوس ديالهم اي لي زافونتاج. هذا هو ليسونسيال ا روتينير بور هاد لي دو ميثود. غادي نبداو بلو كومبوستاج. غادي نقرا لكم لا ديفينيسيون نشرحها لكم. C'est la décomposition biologique de matière organique par des micro-organismes sous des conditions aérobies en une matière qu'on appelle compost, engrais organique. Donc أول حاجة le compostage c'est une décomposition, c'est-à-dire dégradation de la matière organique. هاد la dégradation هي de type biologique, نقول type biologique, c'est-à-dire elle se fait par intervention des micro-organismes. يعني كديغرادا la matière organique en présence des micro-organismes. هما اللي كيديغراديو هاد la matière organique sous des conditions aérobies. يعني هنا الفرق اللي عندنا بين لو كومبوستاج اللي غنشوفو دابا et la méthanisation ان في لو كومبوستاج ضروري يكون عندي l'oxygène. دونك عندنا conditions aérobies. هاد لا ديكومبوزيسيون كتعطينا اون ماتيير اللي غادي نسميوها لو كومبوست. لو كومبوست هو engrais organique، هي اون ماتيير فيرتيليزونت اللي كنسميو داك السماد العضوي، هو لو كومبوست اللي غادي نحصلوا عليه في الاخر. هنا غادي نشوفوا في هاد الشيما لي ماتيير بروميير، يعني باش كنخدموا في هاد لو كومبوستاج خاص يكون عندنا لا ماتيير اورغانيك اللي كنتكلمنا عليها تكون في لي زوردور ميناجير، لا تكون عندنا سواء في الدار سواء اللي غتكون عندنا في البوادي، فهمتي داك لا ليزيير، داك الفرش الحراجي كنا كنسميوه فرش حراجي، الاوراق اللي كتبقى عندنا فوق التربه، الحيوانات دوك الصغار الميتين هادو كاع كيستعملوهم. وخصنا لو اي لو سول، هادي لي ماتيير بروميير يعني المواد الاوليه باش كيصايبوا هاد لو كومبوست. يعني خصني ماتيير اورغانيك، لو اي لو سول. لو كومبوست ميو غيكون عندنا هو اللي غيكون ابري لا ديغراداسيون ديال لا ماتيير اورغانيك. كيف تبان لينا في لو شيما، يعني عندنا لانترفونسيون دو لوكسيجين. ملي تنقول عندي لوكسيجين دي ماتيير اورغانيك يعني غتكون عندي لا ريسبيراسيون اللي شفناها في لا بروميير يونيتي، لا كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك. دونك غتكون عندي فورسيمون ليبراسيون دو اي ديوكسيد دو كربون. رياض كيف تبان لكم في لو شيما اون انترفونسيون دوكسيجين، حيت قلنا قبيله لا ديغراداسيون دو لا ماتيير اورغانيك سو في دون دي كونديسيون ايروبي، يعني خص ضروري يكون عندي لوكسيجين. الا كان عندي لوكسيجين غتكون عندي لا ريسبيراسيون comme voie métabolique de la dégradation de la matière organique، وغيكونوا عندي لي برودوي ديالها اللي هما لو et le CO2. وعندنا l'émission de la chaleur. هاد la chaleur l'augmentation ديالها est l'indicateur. قلنا هاد لو كومبوستاج c'est un mécanisme qui exige la présence d'oxygène. كما كتشوفوا في لو شيما عندنا l'intervention de l'oxygène. عندي اكسجين، عندي ماتيير اورغانيك، دونك غتكون عندنا لا ريسبيراسيون سيلولير اللي شفناها كوم فوا ميتابوليك دو لا ديغراداسيون دو لا ماتيير اورغانيك. غيكونوا عندنا لي برودوي ديالها اللي تيكونوا ديما هما لو اي لو ديوكسيد دو كربون. غادي يكون عندنا فورسيمون في هاد لو ميكانيزم دو كومبوستاج. اي بلوس اون بلوس عندنا ليميسيون دو لا شالور. لا شالور هي l'indicateur de l'activité microbienne، l'activité des micro-organismes. فين ما كنلقاو لا شالور كتطلع لينا بزاف كنعرفوا l'activité des micro-organismes est plus élevée، حتى هي تكون طالعه بزاف. ملي كتنقص لا شالور كنعرفوا باللي لاكتيفيتي نقصات ديالهم، كيقدروا هما تيموتوا هاد لي ميكرو اورغانيزم حيت ما كتبقاش عندهم لا ماتيير اورغانيك كافيه، كما غنشوف في لو غرافيك اللي قلت لكم الجاي.
باختصار عندنا لو بروسيسوس du compostage فيه deux étapes. عندنا l'étape الاولى la décomposition, الثانيه la maturation. الاولى la décomposition كتحتاج les micro-organismes يعني بحال لي بكتيري لي شامبينيون، والثانيه لا ماتوراسيون كيدخلوا فيها لي ماكرو اورغانيزم بحال لي فير دو تير. الا عقلتو كنا شفنا في لو ترون كومان عندنا دي فير دو تير اللي كيديروا كي ديجير لا ماتيير اورغانيك اي لا ترانسفورم اون ماتيير مينيرال، يعني كيديروا لا مينيراليزاسيون. هنا عندنا كيف كتشوفوا لانترفونسيون دو عندنا لير رياض. قلنا ان هاد لو كومبوستاج exige la présence de dioxygène. Donc il كان عندي لو dioxygène وعندي لا ماتيير اورغانيك اللي غادا ديغرادا en présence de dioxygène، غيكون عندي l'eau et le CO2 comme des produits ديال هاد لا dégradation. En plus عندنا l'émission de la chaleur. هاد la chaleur هي l'indicateur de l'activité des micro-organismes. يعني قد ما طلعت لا شالور كنعرفوا لاكتيفيتي ديال لي ميكرو-اورغانيزم اللي يكونوا عندنا هنا لي بكتيري لي شامبينيون كتكون طالعه بزاف. ملي كتنقص لا شالور كنعرفوا باللي هاد لاكتيفيتي نقصات، يعني تيكونوا هاد لي ميكرو-اورغانيزم كيقدروا تيموتوا حيت كتقل لا ماتيير اورغانيك في هاد لو ميليو اللي كنديروا فيه لو كومبوستاج. هاد لو كومبوستاج عندنا فيه دو زيتاب مهمين بزاف. الاولى لا ديكومبوزيسيون، الثانيه لا ماتوراسيون. بجوج بيهم عندنا فيهم لا بريزونس دو لير تري امبورطون، ضروري خاص يكون عندي الاكسجين في هاد لي دو زيتاب. الفرق بيناتهم ان لا ديكومبوزيسيون كتوقع فيها اون بيو ديغراداسيون، يعني عاد كديغرادا لا ماتيير اورغانيك كما قلنا قبيله باغ انترفونسيون دي ميكرو اورغانيزم. باغ كونطخ لا ماتوراسيون كتوقع فيها لا بيو ترانسفورماسيون، يعني كتكون لا ماتيير اورغانيك ديغرادات مي كتعاود ترانسفورما اون ماتيير مينيرال، سكون ابل لا مينيراليزاسيون اللي شفناها في لو ترون كومان كيديروها لي فير دو تير اللي من ماشي غير هما بوحدهم، يعني كاين دي ماكرو اورغانيزم كوم لي فير دو تير كي ديجير لا ماتيير اورغانيك اي لا ترانسفورم اون ماتيير مينيرال باش كنحصلوا في الاخير على لو. هادي دو زيتاب كما قلنا لا ديكومبوزيسيون لا ماتوراسيون. لا ديكومبوزيسيون كتسمى لا فاز اكتيف. لا فاز اكتيف حيت هي اللي كتوقع فيها لا ديغراداسيون. dégradation de matière organique par micro-organismes aérobies، يعني حيت ضروري خص يكون عندي l'oxygène. Pendant cette phase, la température monte progressivement. Elle est la température et plusieurs populations de micro-organismes se succèdent selon leur capacité à supporter la chaleur. يعني هنا كنلقاو كل مرة كيبان لي واحد النوع ديال لي ميكرو-organismes، une population جديدة ديال لي ميكرو-organismes على حساب لا température، لأن chaque être vivant chaque espèce عنده واحد الانترفال اللي يقدر يسوبورتيه ديال لا température. اللي كيتحملوا température قل من 40 دوغري كنسميوهم لي ميزوفيل، واللي كيقدروا يتحملوا entre 40 et 70 كنسميوهم لي. La phase de maturation correspond à la conversion de la matière organique en humus. هنا كتحول ديك لا ماتيير اورغانيك اللي كتديغرادات كتحول لينا en humus، une matière résistante à la décomposition bactérienne. صافي ما تتبقاش يعني قابله تعاود susceptible d'être dégradée une autre fois. صافي كتبقاش قابله باش تعاود ديغرادا مره اخرى ثاني. غنشوفوا هادو في هاد لو غرافيك. هنا كنشوفوا لا فاز الاولى اللي قلنا لا ديكومبوزيسيون، يعني اللي فيها la phase mésophile, la phase thermophile, la phase de refroidissement. هاد les trois phases هادو تيكونوا عندنا في la phase de décomposition. عاد كتجي وراها la phase de maturation. هاد la phase الاولى عندنا فيها trois phases كما قلنا. la phase mésophile، la phase mésophile كيف غتشوفوا كتسالى عند 40 degrés Celsius، يعني في هاد لا فاز هادي هنا كيديفلوباو لينا لي ميكرو اورغانيزم اللي كيتحملوا لا température au-dessous de 40 degrés Celsius. يعني هاد لي ميكرو اورغانيزم اللي كيتسموا دي ميزوفيل كي سو ديفلوب دون فاصون يعني تكون شويه كبيره بارابور لاخرين، وهما اللي كيديغراديو لنا لا ماتيير اورغانيك. من بعد
كتكون عندنا واحد ديستراكسيون دي شامبينيون destruction des champignons. Les champignons اللي تيكونوا عندنا في هذا لو ميليو اون فوا كتوصل لا تمبيراتور عند تقريبا واحد 50 دوغري سلسيوس ما تيبقاوش، يعني كيموتوا هاد لي شامبينيون ما تيبقاوش عندنا. وهاد لا فاز تيكونوا عندنا فيها دي بكتيري اخرين اللي كيتسموا دي تيرموفيل اللي كيقدروا يسوبورتيو لا تمبيراتور دو 40 jusqu'à 70 degrés Celsius. Une fois كتبدا تهبط على 60 degrés Celsius كنسميو هذه لا فاز دو ريفرويديسمون. كيبدا كيبرد داك لو كومبوست لي كي اون تران دو برودكسيون، كيبدا كيبرد ديال لينا. علاش كيبدا يبرد في هاد لا فاز هادي؟ كيبدا كيبرد لان لي ميكرو اورغانيزم كيقلوا. علاش كيقلوا؟ لان لا ماتيير اورغانيك كتكون ديغرادات منها واحد بورسونتاج كبير، يعني ما كيبقاوش يلقاو بحال نقولوا ما ياكلوا. هنا كتقل لاكتيفيتي ديالهم. ملي كتعاود ترجع لا طومبيراتور تقريبا 50 دوغري كيعاودوا يبانوا لنا دوك لي شامبينيون اللي قلنا قبيله ما تيبقاوش. لا ريانستالاسيون دي شامبينيون. ابري ملي كتبقى تنزل لا طومبيراتور مزيان هنا كيدخلوا لنا لي ماكرو اورغانيزم. تشوفوا هنا في لا فاز دو ماتوراسيون لي ماكرو اورغانيزم اللي كنا قبيله بحال لي فير دو تير كي فون ترانسفورمي لا ماتيير اورغانيك en matière minérale, c'est-à-dire qu'ils vont faire la minéralisation. اساسيين اللي عندنا في البروسيسوس دو كومبوستاج هو نديرو لو روتورنمون هو التقليب، يعني كنبقاو نقلبوا في دوك لي برودوي اللي عندنا اللي غنصايبوا بهم لو كومبوست. علاش؟ شنو هو لو رول ديالو؟ كما كتشوفوا في هذا لو غرافيك عندنا في الاول اون اوغمونطاسيون دو لا تمبيراتور كتوصل ان ماكسيموم كتعاود تنزل. ملي كتنزل كتكون لاكتيفيتي ديال لي ميكرو اورغانيزم نزلت بزاف. دونك هنا باش نعاودوا نطلعوا لاكتيفيتي ديال لي ميكرو اورغانيزم كنبداو كنقلبوا باش كنديروا لايراسيون، كنايريو داك لي ميليو اللي عندنا باش نزيدوا لاكتيفيتي دي ميكرو اورغانيزم كوم سا كتعاود تطلع لعند لا تمبيراتور. ملي كتطلع كنعرفوا بلي لاكتيفيتي دي ميكرو اورغانيزم طلعت. دونك لو رول ديال لو روتورنمون هو l'augmentation de l'activité des micro-organismes اللي كتبان لينا لانديكاتور ديالها هو l'augmentation de la chaleur. لي زافونتاج دو كومبوستاج خاصكم على الاقل تكون واحد 3 منهم حافظينهم، يعني عاقلين عليهم الا سولوكم عليهم. غادي نشرحوهم هنا وحده وحده. عندنا لا ريدكسيون دو فوليوم دي ديشي، دونك غناخذ لا ماتيير اورغانيك اللي عندي في لي زوردور ميناجير ديالي وغادي نعاود نستعملها ونصيب بان كومبوستاج اللي هو فيرتيليزون ديال لو سول. غادي نكون نقص من لو فوليوم ديال لي ديشي. هذه اول حاجه. ثاني حاجه لاميليوراسيون دو لا ستركتور دو سول par augmentation des agrégats. إلا عقلتو في لو ترون كومون ملي قرينا لا ستركتور دو سول كنا قرينا 3 ستركتور. منهم كانت لا ستركتور اللي عندنا مزيانه باش يكون لو ديفلوبمون ديال لي فيجيتو مزيان، يعني تكون او ميم طون لو سول يكون ايري او ميم طون كيشد لينا لو وكيشد كيشدنا لي مينيرو. هما دوك لي زاغريغا بحال تجمعات كيتجمعوا. الا عقلتو قلنا كنزيدو لوموس على لارجيل كان لو سول ارجيلو كنضيفوا له لوموس باش كيتكونوا هاد لي زاغريغا وكيولي عندنا ايري. لو سول ما تيبقاش يعني ما تيبقاش ايفاكوي لو بكميه كبيره او ميم طون ما تيبقاش الماء بكميه كبيره، تتكون مزيان لو ديفلوبمون ديال لي فيجيتو. ثالث حاجه عندنا ميور بيرميابيليتي ا لير يا لو اي اون بون ريتونسيون دو. هي اللي شرحتني دابا عندها علاقه بلي زاغريغا. الا عندي لي زاغريغا دوك التجمعات صغيورين راه كتكون لا بيرميابيليتي مزيانه لير، يعني كيكون لو سول ايري لو حتى هو كيمكن لو يدخل اي اون بون ريتونسيون دو، يعني لو سول ما كياخدش ما كيبقاش شاد الماء بزاف دون فاصون اكزاجيري او ميم طون ما تي ايفاكويش لو يعني بحال لو سول سابلو اللي كان الرمل كيبقاش شاد الماء كيمشي منه، عنده لا بيرميابيليتي كبيره بزاف. En se minéralisant, le compost fournit des substances nutritives progressivement assimilables par les plantes. Donc, en se minéralisant. يعني دوك la matière organique كتعطينا une matière minérale ديك la phase الاخرى la phase de maturation. يعني grâce aux micro-organismes comme les vers du terre كما شرحت قبيله كيحولوا la matière organique en matière minérale. وكنعرفوا ان les minéraux sont indispensables pour le développement des plantes.
يعني أساسي. évite la pollution des nappes phréatiques. إلا شفتوا في les impacts des ordures ménagères sur l'environnement on a l'exivia داك l'exivia اللي هو الماء اللي تيخرج من les ordures هذاك الماء كان كيلوث لينا لي ناب فرياتيك دونك حنا ملي غادي ناخذوا هاد لا ماتيير اورغانيك اللي كتكون humide وغنمشيو نصايبوا بها ان كومبوست غادي نستعملوها في لو دومين agricole on va éviter la pollution des nappes phréatiques donc هادشي اللي قلنا دابا pour le compostage. La deuxième méthode de réutilisation de la matière organique, il y a la méthanisation. La méthanisation, c'est la production de biogaz. Quand c'est beau, un gaz اللي هو طبيعي, من la matière organique. اللي هو الميثان. اول حاجه هاد لا ميثانيزاسيون الفرق بينها وبين لو كومبوستاج حتى هي ديغراداسيون دو لا ماتيير اورغانيك غير الفرق دون دي كونديسيون انايروبي يعني هي se base sur la fermentation ماشي بحال لو كومبوستاج اللي قريناه قلنا exige la présence d'oxygène هنا كيكون عندنا dans des conditions anaérobies donc la méthanisation c'est la dégradation de la matière organique par des micro-organismes anaérobes اللي ما تيبغيوش l'oxygène par fermentation. Donc la fermentation est la voie métabolique les redégradé بها la matière organique. هاد la méthanisation كتخدم في des digesteurs كما كتشوف هنايا هاد des digesteurs بحال واحد des réacteurs كبار كنديروا فيهم ديك la matière organique وتيكونوا مسدودين يعني باش ما تيدخلش لير باش تكون عندنا لا فيرمونطاسيون وكيصايب لينا هاد لو بيوغاز غاز من مش حاجه بيولوجيه يعني غيكون عندنا انترفونسيون دي ميكرو اورغانيزم وعندنا اون ماتيير organique. Le rôle ديال هاد le biogaz كنستعملوه comme énergie électrique comme énergie thermique كنسخنوا بيه كنستعملوه في بلاصه comme un biocarburant يعني في بلاصه البنزين etc. مي هنا نردوا البال في لا ميثانيزاسيون قلنا كتوقع par fermentation ياك كتعطينا لو غاز ديال الميثان par fermentation مي كيبقاو عندنا دي ديشي دي ريزيدو واحد البقايا كيبقاو عندنا ابري لا فيرمونطاسيون دوك البقايا هما اللي كنستعملوهم كوم كومبوست يعني كومبوست فيرتيليزون دو سول يعني كاين عندنا ان كومبوست اللي شفنا قبيله اللي كيتصايب باغ فوا ايروبي وهذا راه كيجي باغ فوا انايروبي مي هو داك اللي كيشيط علينا ابري لا برودكسيون دو ميثان. Donc le processus غنعاودو نشرحوه en condition anaérobie كما قلنا ضروري خص يكون عندي milieu anaérobie dans des digesteurs donc les appareils اللي كنديرو فيهم la matière organique باش توقع لها fermentation et sous l'action de bactéries productrices de méthane appelées méthanobacterium يعني اللي كيدير هاد la fermentation sont des bactéries mais هاد les bactéries produisent le méthane sont des méthanobacteriums. Les matières organiques des ordures ménagères sont utilisées pour produire un biogaz. يعني كيف قلنا la matière organique اللي عندي في les ordures ménagères هي اللي غنستعملوها باش نصايبوا هاد le biogaz. Mélange gazeux dont le méthane utilisé comme source énergétique. يعني كنستعملوه كمصدر طاقي. soit électrique soit thermique. Le résidu organique عندك البقايا اللي غتبقى ليا après la production du méthane est utilisé en qualité de compost يعني كتستعمل عوض ان compost تا هو c'est un fertilisant du sol. واخيرا لي زافونتاج دو لا ميثانيزاسيون حتى هي نشوفوا منهم شي وحدين ريدكسيون دو فوليوم دي ديشي ديما عندي اي ميثود يعني كناخذ بها دي ديشي وكنستعملهم في شي حاجه اخرى راه غنكون نقص من لو فوليوم دي ديشي. لو بيوغاز est utilisé comme source d'énergie يعني كما قلنا مصدر ديال الطاقه production d'électricité chauffage biocarburant etc. Ce qui permet de diminuer l'utilisation des combustibles fossiles يعني كنقص إلا ملي نخدمو بهاد لو بيوغاز هذا c'est un avantage essentiel يعني à retenir.
ملي كنستعملوا هاد لو بيوغاز on diminue l'utilisation de combustibles fossiles pétrole charbon هادو ce sont des combustibles اللي تنقولوا ديك الطاقة الأحفورية اللي هي ما قابلة للتجدد ما كتجددش ne se renouvelle pas. En brûlant le biogaz, on limite son action sur l'effet de serre. Donc, ملي كنخدمو حنا بهاد لو بيوغاز هاد لو ميثان ما عندناش ديغاجمون دي غاز à effet de serre بحال الشكل اللي خدمنا بان كومبوستيبل فوسيل. Utilisation des résidus comme engrais organique يعني حتى دوك البقايا اللي كيبقاو لينا ما كيضيعوش كنستعملوهم بحال اسمده عضويه كنستعملوهم في لو دومين اغريكول وكنقصوا من لوتيليزاسيون دي زونغري اللي هما شيميك يعني كنعوضوا هادشي اللي هو اورغانيك باخرين اللي هما شيميك وتيكونوا مضرين بلو سول وبلي بلونت اللي كانوا اون اكسي.